ازاي تقدر تمرن عضلة السمانة بشكل علمي؟ ويا ترى ايه الفرق بين ان انا بلعبها في وضع السيتد لما اكون قاعد، او ان انا بلعبها في وضع الستاندنج وانا واقف؟ الاول لازم نبقى عارفين ان هم عبارة عن عضلتين، الجاستروكنيميوس واللي هي بتدي شكل عضلة القلب من فوق، والعضلة التانية وهي عضلة السوليوس. هنلاقي ان الاوريجن بتاعهم وبدايتهم، هنلاقي ان الجاستروكنيميوس بتبدأ معايا من الجزء الخلفي من فوق مفصل الركبة، اما العضله التانية السوليوس بتبدا معايا من الجزء الخلفي بعد اول تلتين من عظمه الفيبولا. وهنلاقي ان الانسيرشن بتاعهم والجزء المتحرك هو وتر اكيلس. فده هيجيبنا علشان العضلتين دول يشتغلوا لازم اكون بعمل حركه البلانتر فليكشن، وان انا برفع مشط الرجل بتاعي لحد فوق، والدورز فليكشن بان انا بنزل مشط رجلي لحد تحت. ده غير كمان من اللي فهمناه، علشان عضلة الجاستروكنيميوس تشتغل بنعمل حركة الني فليكشن، وهو انك بتتني الركبة، وخاصة لو بتلعب تمرين زي السيتد ليج كيرل. ولو حابب تعرف ايه الفرق بين السيتد كالف ريس والستاندنج كالف ريس هسيبهولك في الكابتشن.